في قاعدة الحرية الجوية وفي الأيام الأولى للحرب العراقية الإيرانية، كان زخم طيران المقاتلات القاذفة سوخوي 22 السرب الأول، والمتصدية ميج 21 السرب 47 على أشده، كون القاعدة تغطي معظم الأهداف الإيرانية المهمة التي تقع ضمن نصف قطر عمل طائراتها، وأصبح شبه المتعذر على طيار المتصديات تلبية أعمال قتالها لتأمين الحماية الجوية التامة ضد التهديد الجوي الإيراني للقاعدة وكافة المنشآت الحيوية ضمن منطقة كركوك، مما تطلب تعزيزها بطيارين وطائرات من باقي الأسراب المتصدية، وتم ذلك من الأسراب الموجودة في قاعدة الوليد الجوية والرشيد الجوية. الجميع ساهموا بشكل فاعل في تعزيز مهام السرب 47 للدوريات المسلحة بدءا منذ الضياء الأول وحتى حلول الظلام، حيث تتوقف مهام الطيران الإيراني على القطر. في منتصف تشرين الثاني 1980 كلف كل من النقيب الطيار قائد تشكيل حازم والملازم الأول الطيار عبد الله العبي رقم 2 بالتشكيل بواجب مطاردة الطائرات الإيرانية المحتمل مطاردتها لطائراتنا المقاتلة القاذفة في طريق عودتها من مهامها داخل إيران. في الساعة 1330 طلب طاقم غرفة حركات قاطع الدفاع الجوي الرابع في محافظة كركوك من التشكيل الذي يسمى حازم لاحتمال مواجهة تشكيل إيراني مؤلف من 4 طائرات يعتقد أنها طائرات F-5، علما لم تتوفر لدى القاطع سوى المعلومات المرسلة من نقاط الرصد المتواجدة في منطقة السليمانية. لما زولو هدف معادي باتجاه 180 اندفع بالعمق. وطلب من التشكيل البحث الحر باستخدام رادار الكشف والتحري البصري، إجابة قائد التشكيل باستلام التوجيه. في هذه الأثناء انحدر التشكيل إلى ارتفاع واطي وأخذ يبحث بالنظر والرادار بدون الاستعانة برادار الدفاع الجوي بسبب محدودية كشفه الراداري. من حازم 1 إلى حازم 2 صمود على الاتصال وافتح رادار الكشف، غير أسلحة الرمي الصواريخ الحرارية وانتبه للرؤية الخارجية. حازم 2 حاضر ليلي. بعد دقائق محدودة ينادي قائد التشكيل. من حازم 1 إلى حازم 2 توجد 4 طائرات جانبية ارتفاع وضع تشكيل. كونتاكت. يأخذ التشكيل الوضع القتالي 2 ضد 4 ويهاجم قائد التشكيل أحد أعضاء التشكيل المعادي بعد أن يسقط خزان الوقود الاحتياطي. ويطلق عليه أحد الصواريخ الحرارية ولكنه لا يصيبه، فيوجه طائرته إلى العضو الآخر فيصيبه إصابة قاتلة.
في هذه الأثناء ينحدر التشكيل المعادي إلى أقل ارتفاع ممكن حتى لا يعرض باقي أعضاء التشكيل للقتل، ويستمر في طيرانه باتجاه الهدف المحدد له. ويتوجه عبد الله العيبي باتجاه أحد أعضاء التشكيل المعادي بعد أن يسقط خزان الوقود الاحتياطي، ولكن يلاقي صعوبة في التسديد بسبب الارتفاع الواطي جدا، ويطلق صواريخه دون أن يصيب التشكيل المعادي، وينادي قائد التشكيل: من حازم 1 إلى حازم 2 سيدي الوقود بنجو. حازم 1 إلى حازم 2 خلوها على آخر هجوم ونرجع للقاعدة. نعم سيدي، يجيبه حازم 2، ويبدأ بتعمير المدفع 23 مل، ويهاجم التشكيل المعادي بحارق خلفي ليلحق به مع المدفع. في هذه الأثناء أيقن قائد التشكيل المعادي أن لا فائدة من الاستمرار بواجبه وهو بهذه الحالة الحرجة من الطيران، فيلقي حمولة التشكيل الحربية من القنابر ويسحب باتجاه عبد الله العيبي قاصدا العودة للقاعدة لاغيا واجبه في محاولة لإحباط هجوم عبد الله العيبي. في هذه الأثناء يطلب قائد التشكيل من عبد الله إلغاء الواجب وإطفاء الحارق الخلفي، خاصة أن وقود التشكيل بدأ بالنفاذ وما تبقى لا يسمح لهم بالعودة للقاعدة، ولكن عبد الله لم يجبه واستمر بملاحقة قائد التشكيل الإيراني بالحارق والمدفع. نفذت ذخيرة الصقر العراقي، وأدرك عبد الله العيبي أن وقوده لن يسعفه للعودة للقاعدة. وأخيرا نادى باسم ربه وهو باتجاه العدو حتى ارتطم بطائرته معه، وانفجرت الطائرتان في الجو في المنطقة القريبة من منطقة قرداغ، واستشهد عبد الله بعد أن أسقط الطيار المعادي. بعد تحليل الواجب أستنتج إن عبد الله العيبي أخذ به الحماس مأخذا جعله لم يفكر سوى بإسقاط الطائرة المعادية، ووقوده لا يسمح له بالعودة إلى القاعدة، وعليه أن يقذف في هذه الحالة ويخسر طائرته دون نتيجة، أو إذا عاد ماذا سيقول لزملائه، ففكر بالارتطام بالعدو ولو يؤدي ذلك إلى استشهاده. عاد قائد التشكيل إلى القاعدة بآخر قطرة وقود لديه، وهو حزين على زميله عبد الله العيبي، لكنه أدى المطلوب منه تجاه وطنه وتجاه عبد الله، فقد منعه من الاستمرار، ولكنه قرر الشهادة على العودة للقاعدة بعد أن أدى واجبه بأعلى درجات الأداء ومنع التشكيل من إتمام مهمته، وأسقط مع قائد التشكيل طائرتين إيرانيتين معاديتين. في حينها قرر الرئيس صدام حسين بعد أن استمع لقصة الطيار البطل تكريمه بأعلى الأوسمة، وأمر بتشييد نصب تذكاري أمام نادي القوة الجوية والدفاع الجوي، وهو يفتخر بإسقاط إحدى طائرات العدو الفارسي، لتبقى ذكراه عزيزة عصية على أعداء العراق.